شنو هي الرضاعة الطبيعية الحصريه؟ الرضاعة الطبيعية الحصريه هي اعطاء الرضيع حليب الام ديالو بوحدو في 6 شهور الاولى، بلا ما، بلا ماكله، بلا لويزه، بلا حتى شي حاجة اخرى. الام خاصها ترضع الطفل ديالها في الليل وفي النهار ووقت ما بغى. علاش الرضاعة الطبيعية الحصريه ضرورية في 6 شهور الاولى؟ الرضاعة الطبيعية الحصريه مهمة للام وللطفل، وخاصها تبدا في الساعة الاولى نيشان من مورا الولاده. بالنسبة للام، فهي كتوقيها من بزاف ديال المشاكل الصحية بحال الفيضه اللي تقدر تجي ورا الولاده، وكتقلل من خطر الاصابة ببعض الامراض بحال سرطان الثدي والمبيض. اما بالنسبة للطفل، فحليب الام كيقوي جهاز المناعة وكيوقيه من بزاف ديال الامراض المزمنه، وكيساعدو في النمو العاطفي والمعرفي، بالاضافة الى انه الرضاعة الطبيعية كتقوي العلاقة بين الام والطفل. كيفاش حليب الام بوحدو في 6 شهور الاولى يلبي الاحتياجات ديال الرضيع؟ كيحتوي حليب الام على بزاف ديال العناصر الغذائية الهامة اللي كتلبي احتياجات الرضيع خلال ال6 اشهر الاولى. فيه فيتامينات، بروتينات، دهون، كربوهيدرات والاجسام المضادة اللي كتحمي من بزاف ديال الامراض والالتهابات، وفيه الماء اللي كيلبي احتياجات الرضيع للسوائل بشكل كافي حتى في الظروف الجوية الحاره. ديري في بالك انه الا عطيتيه شي حاجة اخرى من غير حليبك في هذا السن، تقدر تسبب ليه في بزاف ديال المشاكل الصحية في الجهاز الهضمي كالامساك او الاسهال الحاد، حيت كيكون باقي ما وجدش باش يستقبل الماكله، وتسبب ليه في امراض اخرى بحال الحساسية ولا سوء التغذيه، وغيأثر كذلك على ادرار الحليب عندك.